واش 10 دقائق شي وحده. هذا هو الكور بين شوف واش الكيلو 70 درهم. 70 درهم. شحال وصل الكيلو السي جواد؟ السي جواد كتشاهدوا معنا السمك الكوربين ها هو اللهم بارك. 70 درهم. الثمن ديالو السي جواد 65. بالنسبة للثمن ديالو، واش الثمن ديالو اللي هو هذا ولا غالي الثمن ديالو؟ لا طايح كاع، طايح ناقص الثمن ديالو. اللهم بارك. شحال كتبيعوا دابا انت الكيلو؟ 65 درهم الكيلو. تبارك الله، اللهم بارك، اللهم بارك. شحال كتاخذوا انت دابا من ال marché السي؟ بالنسبة للكيلو 120 درهم. اللهم بارك. هما كما كتشاهدوا معنا متتبعين قناة حوار بريس، الان كنتواجدوا بسوق البيع بمدينة الداخلة. الاسماك، كاين الاسماك اللي طالعه في الثمن وكاين الاسماك اللي طايحة في الثمن. بالنسبة للكوربين ها هو تيبيعوا ب 65 درهم الكيلو. الاخ جواد كما كتشاهدوا معنا قناة حوار بريس. هذا الصيد البحري سولوا على جواد القصيدي. الاخ جواد كما جواد راه كيبيع لوازم الصيد البحري كما كتشاهدوا معنا متتبعين قناة حوار بريس. حنا الان بال marché جامع البيعة كما كتشاهدوا معنا. البور هذه بشحال الثمن ديال البور اخويا؟ 25 درهم. مليح اللهم بارك. وهي راه ما تسواش هاد الثمن ياك، زايد الثمن ديالها هادي وزاد الثمن والباركوات وزادنا الثمن بزاف في المرسى، والناس تجيب الحوت تديه للداخل، خصهم ياكلوا الناس ديال الداخلة هما الاولين ياك اخي. الناس ديال الداخلة ما تيستافدوش من الحوت. فين هو بوزروك، فين هي الميعه، فين هي القصيبه، فين هي بزاف ديال الحوايج. حنا خاصنا شي سوق اللي يكون مزيان ونهضروا فيه المواطن ياكل الحوت، والحوت اللي جا ليه يلقاه، جا الشري اللي يلقاه، جا الكبايله يلقاها، جا السردين يلقاه، جا التوين ما يلقاها، فهمتي؟ هادشي هذا الحوت راه قليل، الحوت راه ما كاينش. الكوربين دايرة 60 درهم، 63 بزاف على المواطن باش ياكلها، قاصحة عليه بزاف. والحوت نتمناو من هاد الناس هادو ديال المرسى يطلقوا لينا الحوت، طلقوا لينا الحوت. المواطن ديال الداخلة راه ما بقاش تياكل الحوت، المواطن الداخلاوي مضرور، المواطن ديال الداخلة ما بقاش تياكل الحوت هنايا. ولينا كنسمعوا الحوت ولا كيمشي للداخل اكثر من اللي كيدخل للداخل ياك. وداكشي اللي تيمشي لاوروبا وتيمشي للداخل وتيمشي داكشي اكثر من تيدخل هنا للاسواق. هنا حنا لا خطفنا شي حاجة جبناها للاسواق ولا ديناها لل marché ولا كذا، فهمتي؟ في هاد الناس هما اللي كاينين اللي تيديروا. لا خطفنا حنا دينا شي حاجة للمارشيات ولا دينا شي حاجة سميتو، ما كلشي تيصيفط للداخل، كلشي تيصيفط للرموكات الكازا لاكادير كذا. حنا نتمناو من هاد الناس هادو يديروا لنا شي حل هنا للداخله، يبقاو يخلوا لنا الحوت يدوز للداخله، الناس ديال الداخلة تا هما ياكلوا الحوت وياكلوه بارخص ثمن، حيت حنا بلاد داير بينا البحر والحوت عندنا غالي، راه لا يعقل هادشي هذا. والله يرحم الوالدين وشكرا. شكرا. راه هاد الناس ديال الداخلة راه مقهورين من جهة هاد انواع السمك. تناخذوا التوين ب 100 ريال، دابا هاد العام هادي تناخذوها ب 300 ريال، باش شحال غادي تبيعها لهاد الناس هادو؟ وراه كما تتشوف راه الحالة حاله الله، راه عباد الله بزاف بزاف اخويا. العوام اللي فات راه كان مازال كنا تنستافدوا، الناس ديال الداخلة كانوا تيستافدوا من الحوت من هنا، ولكن دابا راه بشحال غادي تشري دابا السردين هنا ديال الداخلة شحال ساوي؟ خاصك تعرف راه ساوي دابا 1000 فرانك، 1000 فرانك. واش هاد الناس غادي تاكلوا بالسردين ب 1000 فرانك؟ والسردين داير درهم ولا 2 دراهم غناكلوا ب 1000 فرانك؟ ما حشوماش. وتنطالبوا من الناس المسؤولين يشوفوا شي حاجة، يشوفوا شي حل لهاد الناس هادو، لهاد السويقه، ويديروا لنا شي سوق نموذجي، شي سوق نموذجي فين نحطوا لهاد الناس هادو. راه عايشين هنايا، راه شي كلشي يبان لك، ها الغيس، ها الروينه، ها ما عرفت شنو، بين الكلاسي، بين عاد البيعة والشرايه بغاو الكلاسي، كله وجلستو، كله وبينا نقيو، وبينا نعطوا لعباد الله الحوت، حوت الجودة، بينا الجودة نعطوها لعباد الله، ماشي بحال هكا حنا مفرشين. حنا دابا الحالة حالة الله، وحنا مفرشين في هذا الغيس هذا وفي هذا. وشكرا اخويا. السلام عليكم وعواشر مبروكه للجميع، والله يسهل على اي واحد، وديروا الخير قد ما لقيتي دير الخير. لقيتي شي واحد قدامك خاصو درهم، خاصو 10، خاصو 100، اتعامل مع الناس، ربي يجيب لك اللي يتعامل معاك. الله عز وجل كيرحم العباد، رحموا الناس اللي ما عندوش عطية، خضاره، صحاب الديسير، صحاب الحوت، عطي الناس ياكلوا، كلشي ديال الله، وعاونوا ال pauvre اللي ما عندوش عطية. تحية للوطن وتحية للرجال وعاش الملك. طول 1000 ريال، 1000 ريال كلشي. بالنسبة للاثمنه ديال السمك طلعت هاد اليومين علاش؟ هو طالعه من عندهم اخويا، من ال marché داكشي، كيحسبوا البترول كلشي مدخلينه في هادشي عاوتاني. والدولة زيد في كل شيء. لا لا الدرويش حرموا علي العيشة اخويا. المشاهدين مرحبا بكم، عندي جمع البيعة، كل شيء ياكل، كي عندك كي ما عندكش، واخا الاثمنه زايدة، واخا اللي عنده اللي ما عندوش، كنديروا ها وها، فهمتي؟ كنشوف راسي مربع معاه ما مربعش معاه، كنتعاون مع الدرويش، كل شيء عيش كاملين ودباب الله. مرحبا. كاين البوره كاين 25، كاين السيبيه دايرة 60، كاين الصيغة 40، كاين الدبدوب داير 55، كاين الراية 30، كاين الشرن 13 درهم، كاين الشخار داير 25، كاين الشرغو 45، كاين الابلاغ 35، كاين التوينمه داير 45 25، وكاين كوكروش 700، وكاين الطونه العنيده 1000 ريال، شوايه ولادان وقتبان. ومرحبا بكم. تحياتي لك. مرحبا. عليك رسول الله. تبارك الله، ولكن باش ياكلوا هاد الناس هادو خويا يوسف راه حشومه. واخويا لا اله الا الله، السلعة انت كتشوف اخويا يوسف موجودة، ولكن راه لا اله الا الله، هاد الناس هادو كاملة كنصدروها، ما كيخلونا شي حاجة، ما كيخلوناش حاجة نستافدوا منها، لا البيع والشرير ولا الوكال. الوكال حتى هو ال pauvre حاله ضعيفة، وغلاو عليه الحوت هاد العام بحال التويبه اللي دايرة 20 درهم بوره، واللي كندوها حنا ب 10 دراهم 160، والحوت ها هي التويبه ديال 300 ريال، 300 ريال كتقدها حتى 240 تبيع ب 300، راه لا اله الا الله اخويا يوسف. السلام عليكم الاخ، بخير هانيه، صحة مزيان. شاش عاود بالنسبة شاش تقول في الغلاء ديال الاسماك ديال هاد اليومين اللي تزاد فيها الاسماك الثمن؟ الغلاء ديال الاسماك هذيك السبب ديالها ان تبارك الله الايام كيجيو مزرفين، ما بين السردين لان السردين ما كاينش، داكشي باش انه الثمن ديالو 23، ولكن مقارنة مع الايام الاخرى كان شهر رمضان كان الاسماك كانت رخيصة بزاف، الثمن ديالها ما كيتراوح بين 15 درهم حتى 20 درهم، كاع غادي شي حاجة اللي مليحة وزوينه. بالنسبة للسردين دابا بشحال واصل؟ السردين دابا خويا الداخلة ما كاينش، كاين غير ديال العيون. بشحال واصل؟ العيون واصل 300 ريال. 300 ريال. ملي تيكون ديال الداخلة تيكون ديال الداخلة تيكون السردين واصل 10 دراهم 300 صندوق. هذا ديال الداخلة كاع كل صندوق تيوصل الثمن ديالو 15 درهم حتى 20 درهم صندوق هذا. ولكن ملي تيكون السردين صافي في الازمة. دابا بالنسبة انت كبيع وشري بشحال كتجيبوا السلعة كتجيبوها من ال marché؟ كنجيبوا خويا السلعة من ال marché، كنجيبوا شوية الحوت غالي ولكن المليح. دابا المشكلة كاين العرض ولكن الاقبال ما كاينش، هذا هو الاشكال اللي كاين على الناس. كيبان لنا الاقبال اليوم كاين على السمك. المليح جاي. تحية لك خير. تحية. ايوا هو السمك كاين واحد ارتفاع الاسعار ملحوظ، حيث كتشوف بان الحمد لله الخيرات موجودة، الخيرات موجودة، ولكن الثمن اللي شوية طلع بزاف. على سبيل المثال السردين اللي هو كان داير 8 درهم 7 دراهم، كنلاحظوا هذه المدة دابا ديال واحد 4 ايام ولا 5 ايام ارتفع واحد ارتفاع صاروخي، حيث ولا داير ب 15 درهم. وبالنسبة للخير راه موجود، وحنا ساكنين هنا في الداخلة وعايشين في الداخلة، والداخله معروفة الحمد لله بالخيرات ديالها، بانها مدينة ديال الاسماك ومدينة ديال الخيرات، والناس ديال الداخلة تما الله يعمر لهم الدار وكل شيء الحمد لله. راه كما كتشوف كل شيء راشد، كل شيء فرحان، وكنطالبوا من المسؤولين يشوفوا في هذه القضية هذه، لان هذا الشيء هذا راه كثر بزاف. normalement كتشوف مدينة الداخلة هنا الحوت غير موجود، خاص normalement يكون الحوت بواحد الثمن اللي طايح بزاف. وشكرا.